أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طل فإن طل طلقا طلق طلقاها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غي- زوجا غيره. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقاها طلقها فإن طلقها فإن طلقها فإن طلق فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فإن طلقاها فلا جناح فلا جناح عليهما أن أن يت- يت- أن يتر- أن يترجعا هن أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فإن طلقا فلا طلقاها فلا جناح فإن طلقها فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وتلك حدود الله وت- وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. ठीक है, अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقاها فلا تحل له. طلقها فإن طلقها فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظن أن يقيما حدود الله. فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فلا جناح عليهما أن يترا أن يتراجعا إن मत कीजिए. يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وتلك حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.